في قناة لولي كروشيه. النهاردة هنشتغل المفرش ده مع بعض خطوة خطوة بأسلوب شرح بسيط. شايفين المفرش؟ قطر المفرش ده حوالي 60 سنتي أو أكتر شوية. اشتغلته بخيط قطن إيطالي وإبرة مقاس 3 ملي. شايفين الشكل بتاعه؟ شرحه سهل جدا، هنشتغله مع بعض بأبسط طريقة عشان تقدري تطبقيه. يلا نبدأ شرح المفرش مع بعض. أنا اشتغلت المفرش بخيط قطن إيطالي زي ما قلت في بداية الفيديو. الدرجة دي اللي هي اللبني فاتح. طبعا ده بيكون خيط قطن صافي 100% قطن. أنا هشتغله معاكم بالدرجة البيج اللي انتوا شايفينها دي اهو، بتكون 100% قطن، وسمك الخيط بيكون شبه الكوتون جولد كده تقريبا، فبشتغله بإبرة مقاس 3 ملي اهي. طبعا تقدري تطبقي المفرش بتاعنا بأي خيط حابة تشتغلي بيه، سواء الخيوط القطن المصري اللي هي خيوط المنجد او خيوط السلسلة. اي خيط انت حابة تشتغلي بيه اشتغلي بيه، بس طبعا انا بحب الخيوط القطن، بتبقى اقيم جدا في الشغل. يلا نبدأ الشرح مع بعض. يا ريت بس في البداية لو ما اشتركتيش في القناة تشتركي في القناة وتفعلي جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. يلا بسم الله مع بعض ونبدأ الشرح. اول حاجة هنشتغلها عقدة البداية، بعد كده هرتفع 8 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8. وهروح في اول سلسلة اشتغلتها ادخل اسحب الخيط واشتغل غرزة منزلقة. كده قفلت ال8 سلسلة. للدور الاول هرتفع من مكاني 3 سلسلة، 1 2 3، الف الخيط على الابرة، ادخل في نفس المكان اللي انا قفلت فيه واشتغل عمود بلفة غير مكتمل، كمان لفة، وادخل في نفس المكان واسحب الخيط واشتغل عمود بلفة غير مكتمل. كده مع سلاسل ارتفاع 1 2 3 عمود بلفة، اسحب الخيط واطلع من الحلقات كلها مع بعض بالشكل ده. 3 سلسلة، 1 2 3، الف الخيط على الابرة، ادخل في السلسلة اللي وراها مباشرة هنا تحت الضلعين كده اهو، اسحب الخيط واشتغل عمود بلفة غير مكتمل، كمان مرة اسحب الخيط واشتغل عمود بلفة غير مكتمل. كده 2، الف الخيط وادخل في نفس المكان واسحب الخيط واشتغل عمود بلفة غير مكتمل. كده 3 عمود بلفة، الف الخيط واطلع من الحلقات الموجودة كلها على الابرة بالشكل ده. كده اشتغلت مجموعة 2. هشتغل على كل سلسلة هنا 8 سلاسل، هشتغل على كل سلسلة 3 عمود بلفة غير مكتملين عشان يشكلوا لي مجموعة بالشكل ده. بين كل مجموعة والتانية 3 سلسلة، يعني انا هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، والف الخيط واروح على السلسلة اللي وراها هنا اشتغل مجموعة من 3 عمود بلفة غير مكتملين
1 2 3 واطلع بالشكل ده. لما اوصل للشكل ده بيكون معايا 4 حلقات على الابرة، الف الخيط واطلع منهم مرة واحدة، وهكذا هكمل بنفس الطريقة لغاية ما يتشكل معايا 8 مجموعات. زي ما انتوا شايفين كده اشتغلت 8 مجموعات، كل مجموعة من 3 عمود بلفة غير مكتملين. 1 2 3 4 5 6 7 8. اخر حاجة بشتغلها هنا مش بشتغل 3 سلسلة ومنزلقة، لا، انا هشتغل سلسلة واحدة والف الخيط على الابرة واروح لمكان التجمع هنا، اسحب الخيط واشتغل عمود بلفة بالشكل ده. للدور التاني هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3 وكمان 2 سلسلة، مجموع السلاسل اللي ارتفعتها كده 5 سلسلة، وهروح على هعدي كل الجزء ده، هروح على السلاسل هنا مباشرة واشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4 بالشكل ده. 2 سلسلة، 1 2 واروح على السلاسل على طول واشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4 وهكذا. هو ده الدور التاني معايا، 4 عمود بلفة، 2 سلسلة، 4 عمود بلفة. هيتشكل معايا في الدور ده 8 مجموعات، كل مجموعة من 4 عمود بلفة، 2 سلسلة بين المجموعة والمجموعة التانية. كده خلصت المجموعات بتاعتي. اخر مجموعة هشتغلها معاكم بعد ال2 سلسلة، هروح هنا واشتغل 3 عمود بلفة بس. 1 2 3 وهعد في سلاسل الارتفاع اللي انا كنت ارتفعتها هنا دول 5 سلسلة، هعد 1 2 في السلسلة التالتة هدخل واسحب الخيط واشتغل غرزة منزلقة. كده شكلت معاهم العمود الرابع، 1 2 3 وبسلاسل ارتفاع هنا كده العمود الرابع. كده اكتمل معايا ال8 مجموعات اهم. كده وصلنا للدور الثالث، هدخل في السلاسل هنا واشتغل منزلقة واحدة، بعد كده ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3 واشتغل في نفس المكان عمود بلفة بالشكل ده. 2 سلسلة، 1 2 وهلف الخيط وهشتغل في نفس المكان 2 عمود بلفة كمان. 1 2 كده الشكل معايا صدفة من 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. بعد ما خلصت اول صدفة بشتغل 3 سلسلة، 1 2 3 وهتجاهل ال4 عمود دول هنا واروح على السلاسل مباشرة اللي هما ال2 سلسلة واشتغل صدفة من 2 عمود بلفة. 1 2 2 سلسلة، 1 2 في نفس المكان هدخل واشتغل 2 عمود بلفة. 1 2 بعد ما بخلص الصدفة بشتغل 3 سلسلة، 1 2 3 وهكذا. بتجاهل ال4 عمود بلفة اروح للسلاسل واشتغل صدفة من 2 عمود بلفة. 1 2
في نفس المكان 2 سلسلة و2 عمود بلفة. بالشكل ده. الدور كله هشتغله صدفة 3 سلسلة، صدفة 3 سلسلة، وهكذا لنهاية الدور. كده وصلت لنهاية الدور الثالث. اخر حاجة اشتغلتها ال3 سلسلة، هعد في سلاسل ارتفاع 1 2. في السلسلة الثالثة هدخل واشتغل غرزة منزلقة. كده اكون خلصت الدور الثالث. في الدور ده كمان هيتشكل معايا 8 مجموعات من الصدفات، 1 2 3 4 5 6 7 8، بين كل صدفة والتانية 3 سلسلة. للدور الرابع هشتغل 2 منزلقة لغاية ما اوصل ل3 سلسلة هنا هشتغل منزلقة على العمود كده، وكمان منزلقة على السلاسل بالشكل ده. هطلع 3 سلسلة، 1 2 3، وهدخل واشتغل عمود في نفس المكان، يبقى كده 2 عمود بلف، 2 سلسلة، 1 2، وهدخل في نفس المكان واشتغل 2 عمود بلف. يعني اشتغلت فوق الصدفة هنا صدفة من 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة بالشكل ده. 3 سلسلة، 1 2 3، وألف الخيط على الإبرة بعد ال3 سلسلة. هنا 3 سلسلة اللي بين الصدفة دي والصدفة دي، هعد 1 في السلسلة اللي في النص اللي هي السلسلة التانية، أدخل وأشتغل عمود بلفة بالشكل ده. 3 سلسلة، 1 2 3، هروح على الصدفة هنا وأدخل في ال2 سلسلة اللي في النص وأشتغل صدفة من 2 عمود بلفة، 1 2 2 سلسلة، 2 عمود بلفة، 1 2. بالشكل ده. بعد كده اشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، واروح للسلسلة اللي في النص في 3 سلاسل هنا واشتغل عمود بلفة. 3 سلسلة، 1 2 3، واروح على الصدفة واشتغل صدفة، 2 عمود بلفة، 1 2 2 سلسلة، 1 2، وفي نفس المكان 2 عمود بلفة، 1 2. هو ده التكرار بتاعي في الدور الرابع. هخلص وارجع لكم. كده وصلت لنهاية الدور ده شكله اهو. اخر حاجة اشتغلتها ال3 سلسلة، وهروح اعد في سلاسل الارتفاع 1 2 في السلسلة الثالثة، كل اسحب الخيط واشتغل غرزة منزلقة. كده قفلت الدور الرابع معايا. للدور الخامس هشتغل 2 منزلقة، واحدة على العمود وواحدة على السلاسل عشان اوصل كده للسلاسل بتاعتي. بعد كده هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهشتغل في نفس المكان فوق الصدفة هنا هشتغل صدفة كده عمود بسلاسل الارتفاع 2 عمود، 2 سلسلة، وفي نفس المكان هدخل واشتغل 2 عمود بلفة، 1 2 بالشكل ده. 3 سلسلة، 1 2 3، واروح على العمود بلفة هنا واشتغل فوقه حرف في
مكون من عمود تلاتة سلسلة، 1 2 3 وعمود. بالشكل ده. هخلص حرف الفي، هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، واروح على الصدفة واشتغل فوقيها صدفة من 2 عمود بلفة، 1 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. بعد الصدفة هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، واروح على العمود اشتغل حرف في، عمود 3 سلسلة، عمود. بعد ما اخلص حرف الفي هشتغل 3 سلسلة، وهروح على الصدفة واشتغل صدفة. هو ده التكرار بتاعي في الدور الخامس. بالشكل ده. هخلص وارجع لكم. اخر حاجة اشتغلتها في الدور الخامس ال3 سلسلة بعد حرف الفي. بعد في سلاسل ارتفاع، 1 2، في السلسلة التالتة هدخل اسحب الخيط واشتغل غرزة منزلقة. كده قفلت الدور الخامس. زي ما انتوا شايفين الشكل معايا اهو، الصدفات فوقيها صدفات، وهنا اشتغلنا العمود بلفة فوقيه حرف الفي. كده وصلنا للدور السادس. هدخل على العمود هنا زي ما بشتغل كل مرة، بشتغل غرزة منزلقة، وعلى السلاسل كمان غرزة منزلقة، وفوق الصدفة هنا هشتغل صدفة. الأول هرتفع 3 سلسلة معايا هنا، بعد كده عمود في نفس المكان، 2 سلسلة و2 عمود في نفس المكان. بالشكل ده. بعد كده هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، هيقابلني حرف الفي، هشتغل هنا على اول عمود 2 عمود بلفة، 1 2، 2 سلسلة، 1 2، وهروح على السلاسل 1 2 3 سلسلة. هنا هروح على السلسلة اللي في النص ادخل واشتغل فوقيها عمود بلفة، 2 سلسلة، 1 2، وعلى اخر عمود اللي هو في حرف الفي العمود التاني، الضلع التاني هنا هشتغل 2 عمود بلفة، 1 2. ده الشكل معايا، 2 عمود بلفة على اول عمود، 2 سلسلة، عمود بلفة على السلسلة اللي في النص في ال3 سلسلة، 2 سلسلة، و2 عمود بلفة على الضلع التاني من حرف الفي. بعد كده هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح على الصدفة واشتغل صدفة. زي ما بنقول الصدفة على طول بنشتغلها 2 عمود بلفة، 2 سلسلة في نفس المكان، 2 عمود بلفة. يبقى مجرد ما هقول صدفة عارفة انتي الصدفة 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. وارجع تاني اكرر اللي اشتغلته هنا، هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3،
على اول ضلع من حرف الفي هشتغل 2 عمود بلفة، 1 2 2 سلسلة، وعلى السلاسل هنا بشتغل على السلسلة التانية عمود بلفة، 2 سلسلة، 1 2، وعلى الضلع الأخير في حرف الفي بشتغل 2 عمود بلفة، 1 2. هو ده التكرار بتاعي في الدور ده اهو. هكمل لنهاية الدور ونرجع نكمل مع بعض. كده وصلت لنهاية الدور. اخر حاجة ال3 سلسلة، وبعد في سلاسل الارتفاع ادخل في السلسلة الثالثة واشتغل منزلقة. كده اكون خلصت الدور السادس. شايفين الشكل معايا اهو. للدور السابع زي ما بشتغل كل مرة بشتغل منزلقة على العمود، ومنزلقة في السلاسل عشان اكون في نص الصدفة، وبشتغل فوق الصدفة صدفة، برتفع 3 سلسلة، 1 2 3 عمود في نفس المكان، 2 سلسلة، و2 عمود في نفس المكان، 1 2. بعد الصدفة هشتغل 2 سلسلة، 1 2، وهيقابلني ال2 عمود في على حرف الفي هنا، 2 عمود، بعد كده عمود و2 عمود. هدخل على اول عمود هنا يقابلني واشتغل 2 عمود بلفة، 1 2. وعلى العمود التاني هشتغل عمود 1 بالشكل ده. يبقى اول عمود هشتغل 2 عمود، العمود التاني هشتغل عمود 1 بس، 2 سلسلة، 1 2. وعلى العمود اللي في النص هدخل واشتغل حرف في من عمود، 3 سلسلة، 1 2 3، وعمود في نفس المكان بالشكل ده، 2 سلسلة، 1 2. وهيقابلني بعد كده ال2 عمود، هشتغل على اول عمود يقابلني عمود 1، والعمود التاني هشتغل عليه 2 عمود، 1 2. ده الشكل معايا. بعد كده هشتغل 2 سلسلة، 1 2، وعلى الصدفة هشتغل صدفة، 2 عمود بلفة، 1 2 2 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس المكان، 1 2. وهبتدي اكرر تاني اللي اشتغلته، 2 سلسلة، وعلى العمود الاول بشتغل 2 عمود، 1 2. العمود التاني بشتغل عمود 1 بس، 2 سلسلة، 1 2. والعمود اللي في النص هشتغل عليه حرف في من عمود، 3 سلسلة، 1 2 3، وعمود في نفس المكان، 2 سلسلة، عمود على اول عمود في الجزء التاني هنا، و2 عمود على العمود الاخير معي. هو ده التكرار بتاعي.
هخلص ونرجع نكمل مع بعض. كده وصلت لنهاية الدور. اخر حاجة الاتنين سلسلة، هعد في سلاسل الارتفاع 1 2. في السلسلة التالتة هدخل اسحب الخيط واشتغل منزلقة. كده قفلت الدور السابع معايا اهو، ده الشكل. للدور الثامن هشتغل 2 منزلقة عشان ابقى على السلاسل، منزلقة على العمود ومنزلقة على السلاسل، وهطلع فوق الصدفة هشتغل صدفة 3 سلسلة 1 2 3 عمود 2 سلسلة، وفي نفس المكان 2 عمود بلفة 1 2. كده شكلت الصدفة. بعد كده هشتغل 3 سلسلة 1 2 3، وهروح على ال3 عمود هنا هشتغل كلاستر، يعني ادخل على اول عمود اسحب الخيط واطلع كده من حلقتين، الف الخيط على الابرة، ادخل على تاني عمود اسحب الخيط واطلع من حلقتين 2 بس، وكمان مرة الف الخيط على الابرة، ادخل على تالت عمود اسحب الخيط واطلع من حلقتين، بيتشكل معايا 4 حلقات على الابرة، الف الخيط واطلع منهم مرة واحدة بالشكل ده، سلسلة واحدة. وحرف الفي هنا هشتغل 2 عمود على العمود الاول 1 2. ده الشكل هيبقى معايا. بعد كده هشتغل 2 سلسلة 1 2، الف الخيط على الابرة، عندي هنا 3 سلاسل 1 2 3، هدخل على السلسلة اللي في النص واشتغل عمود بلفة بالشكل ده. بعد كده 2 سلسلة 1 2، وهروح على الضلع التاني من حرف الفي واشتغل 2 عمود بلفة 1 2. يبقى انا بعد الصدفة اشتغلت 3 سلسلة، بعد كده كلاستر على ال3 عمود بلفة هنا، بعد كده سلسلة ما تنسيهاش 2 عمود بلفة على اول ضلع من حرف الفي، 2 سلسلة عمود على السلسلة اللي في النص، 2 سلسلة و2 عمود بلفة. بعد كده هشتغل سلسلة واحدة وهيقابلني ال3 عمود هشتغل عليهم كلاستر زي هنا بالظبط زي الشكل ده. هدخل على اول عمود واشتغل عمود غير مكتمل، الف الخيط على الابرة، ادخل على تاني عمود واشتغل عمود غير مكتمل، الف الخيط على الابرة كمان مرة واسحب الخيط بالشكل ده، اتشكل معايا 4 حلقات على الابرة، اطلع منهم مرة واحدة. بعد الكلاستر هشتغل 3 سلسلة 1 2 3، هيقابلني الصدفة هشتغل فوقيها صدفة 2 عمود بلفة 1 2 2 سلسلة 2 عمود بلفة 1 2. وهو ده التكرار بتاعي في الدور الثامن بالشكل ده. وصلت لنهاية الدور، اشتغلت ال3 سلسلة، هروح في سلاسل الارتفاع 1 2، في السلسلة الثالثة هدخل اسحب الخيط واشتغل منزلقة. كده نكون خلصنا الدور الثامن. كده وصلنا للدور التاسع. زي ما بشتغل كل مرة بدخل منزلقة على العمود ومنزلقة على السلاسل، وهشتغل فوق الصدفة صدفة 3 سلسلة 1 2 3 عمود 2 سلسلة و2 عمود في نفس المكان.
بالشكل ده. 4 سلسلة، 1 2 3 4. بعد كده هروح هنا هتجاهل السلاسل والكلاستر هنا، وهروح على الجزء اللي في النص ده. هدخل على اول عمود اشتغل 2 عمود بلفة، 1 2، وعلى تاني عمود هشتغل عمود واحد بس بالشكل ده. 2 سلسلة، 1 2، وهروح على العمود اللي في النص هشتغل حرف في من عمود، 3 سلسلة، 1 2 3 عمود. اتنين سلسلة، 1 2. بعد كده في الاتنين عمود اللي لسه فاضلين هشتغل عمود على اول عمود يقابلني، واتنين عمود على العمود التاني، 1 2 بالشكل ده. خلصت كده الشكل اللي في النص، هطلع ب4 سلسلة زي ما دخلت ب4 سلسلة، وهروح مباشرة على الصدفة وهشتغل صدفة. وهبتدي اكرر تاني 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهروح هتجاهل برضو السلاسل والكلاستر. هدخل على اول عمود اشتغل 2 عمود، 1 2، وعلى العمود التاني عمود واحد بس، 2 سلسلة، وهنا هشتغل حرف في على العمود من عمود، 3 سلسلة عمود، 2 سلسلة. بعد كده هشتغل في الجزء التاني اهو، لو قسمتها كده زي ما اشتغلت هنا 2 عمود، بعد كده عمود، اول واحد هنا هشتغل عليه عمود، والعمود التاني هشتغل عليه 2 عمود، 1 2، وهكذا. هو ده التكرار بتاعي في الدور التاسع. هطلع من الشكل ب4 سلسلة، 1 2 3 4، هيقابلني الصدفة هشتغل فوقيها صدفة. هخلص لنهاية الدور ونرجع نكمل مع بعض. كده وصلت لنهاية الدور. هعد في سلاسل الارتفاع 1 2، في السلسلة الثالثة بدخل واسحب الخيط واشتغل غرزة منزلقة زي ما بقفل الدور كل مرة اهو. للدور العاشر هدخل منزلقة على العمود ومنزلقة علشان اكون في نص الصدفة، يعني ببدأ الدور بتاعي ب2 منزلقة وبشتغل صدفة فوق الصدفة، 3 سلسلة عمود، 2 سلسلة، و2 عمود في نفس المكان، 1 2. بعد ما بخلص الصدفة هشتغل 4 سلسلة، يبقى التنقل برضو في الدور ده ب4 سلسلة، وهروح على
التلاتة عمود هنا هشتغل كلاستر من 3 عمود بلفة غير مكتملين. يعني بدخل اسحب الخيط واقطع من حلقتين، الف الخيط على الابرة، ادخل على العمود التاني اسحب الخيط واطلع من حلقتين، والف الخيط كمان مرة، ادخل على العمود التالت واسحب الخيط واقطع من حلقتين. بتشكل معايا 4 حلقات على الابرة، بسحب الخيط وبطلع منهم مرة واحدة بالشكل ده. بعد ما هخلص الكلاستر هشتغل 2 سلسلة، 1 2، وهروح هنا على اول عمود في حرف V هشتغل عليه 2 عمود بلفة، 1 2 بالشكل ده. بعد ما هخلص ال2 عمود هشتغل 2 سلسلة، 1 2، وهيقابلني ال3 سلاسل اللي في النص، بسيب اول سلسلة بروح على السلسلة التانية وهشتغل عمود بلفة، 2 سلسلة، وهروح على الضلع التاني من حرف V واشتغل 2 عمود بلفة، 1 2 بالشكل ده. بعد كده هشتغل 2 سلسلة، 1 2، هيقابلني ال3 عمود زي هنا هشتغل عليهم كلاستر. بدخل على اول عمود اسحب الخيط واشتغل عمود غير مكتمل، الف الخيط كمان مرة، ادخل على العمود التاني واشتغل عمود غير مكتمل، وبعد كده بلف الخيط ادخل على العمود التالت واطلع من الحلقتين. كده اشتغلت 3 عمود غير مكتملين، بلف الخيط واسحبه واطلع من الحلقات كلها مع بعض بالشكل ده. بعد كده هطلع من الشكل ب4 سلسلة، 1 2 3 4، زي ما دخلت هنا ب4 سلسلة هطلع من الشكل اللي في النص ده ب4 سلسلة. هيقابلني الصدفة هشتغل فوقيها صدفة. بعد ما بشتغل الصدفة هشتغل 4 سلسلة، 1 2 3 4، وهيقابلني الشكل تاني هشتغل عليه زي ما اشتغلت هنا بالظبط، كلاستر، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، عمود على السلاسل، 2 سلسلة، 2 عمود على الضلع التاني من حرف V، بعد كده 2 سلسلة وكلاستر، واطلع من الشكل ب4 سلسلة. هو ده التكرار بتاعي في الدور كله. هخلص لنهاية الدور وارجع اكمل معاكم.